التصوير العادي الى التصوير الصحفي. كنت مصور متجول، ومن بعد مصور متجول، ومن بعد مصور صحفي مع الجرائد. كان كان الجريدة كتخدم مع الاوراق ولا هذا، وكونت وخدمت مع واحد الجريدة سميتها النهضة الشاويه، هي اللي كونت من الحاج عبد الاله مدير جريدة النهضة الشاويه. من بعد انتقلت راسي انا وخديت فكرة باش ناخذ انا جريدة راسي انا. وواحد السيد الله يرحمه السعدي، الله يجزاه رحمه، هو اللي عطاني الاسم الركن السياسي، وخدمت مزيان في هذا الركن السياسي. ملي ما ولا كانت هذيك الساعة الفلوس مزيانه والخدمة مزيانه، وكان التهاني ديال الحسن الثاني الله يرحمه السعدي مزيان، درت هذه المجلة الركن الرياضي. عاوتاني زدت معاهم في هذا الركن الرياضي وخدمت فيه مزيان. ودابا مزيان مزيان، عندي جرائد جوج وعندي الجمعية هي ثلاثة، والحمد لله والحمد لله. وتبارك الله عليكم سيدي ومرحبا بكم.